عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ويجب لكم في هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ معكم خديجه من قناه دوجا. اللي كيشاهد القناه ديالي اول مره ما يبخلش عليا باشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا كل جديد، واللي مشترك ما يبخلش عليا بلي لايك وتعليقات مزيونه بحالكم. اليوم جيت نتكلم على واحد القصه اللي عامله واحد ضجه اللي هي كبيره في مواقع التواصل، على هذيك المدربه جيسيكا اللي ماتت على الحوت ديالها الأوركا. قصه اللي هي عامله نقول لكم واحد الضجه اللي هي ما تتخيلوش كيفاش في السوشيال ميديا كيفاش عامله. مع العلم ان حنايا كنمشيو دائما لهذا الاكواريوم كنشوفوهم كيفاش كيتعاملوا مع الحوت ديالهم، كيفاش مدربين معاهم، كيفاش عندهم واحد العلاقه وطيده بينهم وبين الحوت ديالهم. مؤخرا يلا مشينا لواحد الاكواريوم، هذا الفيديو هذا اللي نزلت لكم وانتم كتشوفوا كيفاش كيتعاملوا مع الحوت ديالهم. زعما لان هي جاتني هذه القصه اللي هي غريبه بزاف، وانا في الاول ثقت، والله الا ثقت بانه بقات فيا هاد السيده مسكينه وكنقول ساكن كيضربوا تماره وكيفاش كيتعاملوا مع هادو. زعما الصراحه خدمه اللي هي صعيبه شويه، ولكن ملي بقيت كنبحث في القنوات الاخبار يعني واش داك الشيء راه واش بصح، واش يعني لو كانت بصح هنا بالاخص هنا في امريكا يعني القنوات الاخبار يعني اكثريه غتكون منتشره فيها على هذا الخبر هذا. ساعه ما كاينش كاع من داك الشيء، هذه قصه مسوحه من الخيال ولا مجال لها من الصحه. ما كاينش كاع هادشي، غير انسان طلق الدعايات وصافي وتقدر تكون هي اصلا كانت وقعت واحد القصه من زمان هذه وقيله في 2010 وقيله باش وقعت، ولكن ماشي زعما وقعت صافي نوليو نعاودوها من جديد، لان الناس كاين اللي تيقات الناس في حالي. انا في الاول تيقت وبقات فيا مسكينه، بقيت كنقول ناري وما بقاش نمشي لهذا الاكواريوم. وانا من عشاق الاكواريوم كيحمقوني بحال هذا الشكل هذا، كيف كيعجبني نمشي ونتفرج شوف كيفاش كيلعبوا معاهم داكشي، يعني كيحمق الصراحه الله، يعني شي حاجه اللي هي واو ساعه وما كاينش نهائيا. هاد جيسيكا هي اصلا كاينه، هي مدربه وعندها واحد الخبره وقديمه في التدريب، يعني عندها اكثر من 10 سنين، واقيلا اكثر من 10 سنين وهي في التدريب، وعندها واحد العلاقه وطيده مع الحوت ديالها. مرات هادشي كيكونوا دارسين وعارفين، ما يمكنش هما غيكونوا يعني عاملين شي غلط باش يجنيو على حياتهم، ما يمكنش. هادشي راه ما كاينش. ايوا هادشي اللي كاين، هادشي والو ما كاينش منه نهائيا. هاد القصه غير اخترعوها باش ينوضوا البلبله والسلام. هادشي اللي كاين الصراحه الله، هادشي مزيون كيعجب وهادشي راه ما كاينش. يعني اللي كيقول راه بصح راه ما كاينش من هادشي، راه هادشي غير قصه خياليه اخترعوها بصافي الناس باش يعني يديروا ضجه ولا يديروا البوز ولا شي حاجه بحال هيدا والسلام. ايوا هذا مكان، ايوا هنايا نخليكم الحبايب ديالي، نخليكم مع الفيديو تفرجوا فيه بصحه وراحه. ما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينه ومن لايكات ديالكم الزوينه.